السلام عليكم. واش العشرة ça va؟ كلشي على خير؟ واش الموالع؟ اولا نتمناو كلشي يكون بالصحة والسلامه. فيديو جديد على الطريقة كيفاش يعني انا كنفطم الولد. سولوني شي دراري في كومونتيرات، قلت لهم غادي ندير فيديو ان شاء الله وغادي نوريكم الطريقة كيفاش تعاملوا مع الولد، كيفاش تفطموا. يعني بالنسبة للطريقة ديالي هذه، بالنسبة هذه طريقه خاصة تقدر تخدمها، تقدر تستعملها، تقدر تستعمل الطريقة ديالك انت. كل واحد كتبقى الطريقة الخاصة ديالو في كيفاش يفطم الطير. انا كيفاش فطمت؟ شديت اول حاجة عمرت ليه المعايل السيكالين، ودرت فوق منها واحد الطروفه صغار ديال ال pâté راهم كيما كتشوفوا. كنجيب حطيت ليه عاوتاني واحد البنانه كنقطعها غير من الفوق باش ما كتفسدش، كنحيدش لها الجلدة ديالها كاملة، حيت هذيك الا حيدتي لها الجلدة ديالها كاملة دغيا غادي تخسر، غادي يكون اكيد. يعني حاول تعالي لها غير واحد الطريف من تخليه من ياكل. ثاني حاجة حطيت ليه الشرابه هنا، الشرابه هنا راه هو une fois مع داك الفضول اللي فيه كيبقى يقلب هنا، صافي قاس الشرابه شرب، عرف بانه كاين الماء ولا كيخشي راسو في الماء، المعايل كتبان ليه عامر كيخشي راسو كياكل. هذا هو اللي كنت لحقت الفيديو ديالو مؤخرا شي 3 ايام دابا ولا 4 ايام كنوكل فيه. دابا تقريبا من نهار الحد، يعني الحد الاثنين واليوم الثلاث بدا كياكل راسو صافي، مبقايش يعني مبقايش كنوكلو ما والو. مرة كنوكلو غير باش ما نهملوش، باش هو ما فهمتي، باش ما يتلفش هذاك ال dressage وداكشي. يعني بقى ديما عنده علاقة بالانسان، واخا انه راه عنده علاقة بالانسان ولكن باهمال خير. الطريقة ديال التسمية راه من الاحسن راه يكون غير واحد، يكون عندك غير واحد في الدار، يعني واحد راه كي واحد وطلب الله تيسير، يقدر يحفظ لك يقدر ما يحفظش لك، فهمتيني؟ يعني راه يقدر يحفظ لك يقدر ما يحفظش. علاش الوطواط ما كيبغي واحد؟ باش ملي كيكونوا جوج كيبداو يحفظوا داك التخربيق ديال بعضيات، الا واحد جاب شي مثلا شي كلمة ماشي هذيك ولا شي حاجة قد يلصقها في الاخر دغيا بواحد السهولة. انا مخدم ليه الشريط ديالو، الشريط ديالو مخدمو ليه، ديروا ليه في هذا الباف هذا الشريط ديالو، دير ليه طالق ليه الحسني مقاطع صغار، يعني بحال ما كان مقاطع صغار. وهاد المقاطع راه ماشي يعني باش غادي يتكلم، راه ما غاديش يبدا يضربهم طلق، راه كيبدا يضربهم غير تعداد وتشيع وتولويل، ولا كتسمع به كيخزن فيهم. والتخزان هو ملي كيكون الطير مريح كيدوي بشوية، هذاك اللي كنسميوه حنا التخزان. والتعداد راه هو ما عرفتش كيفاش نشرحو، المهم التشيع هو فاش كيجناوه، التعداد هو فاش كتوري شي وطواط كيقول واحد الكلام، داك اللي كنسميوه التعداد. هذا ما كان الخوت، وتحية لجميع المواليع، واللي بغى يسول شي حاجة عرف شي حاجة مرحبا به. اللي بغى الشريط ديال اللي كنحفظ به راه كاين موجود في القناة عندي، راه غادي نخلي لكم ال lien ديالو. اللي بغى شي سؤال على الوطواط، النمرة ديالي هادي 0609 45 20 50، ديال النمرة personnelle ديالي. اللي خصها شي سؤال ولا شي حاجة مرحبا، واللي خصها شي pièce عاوتاني كيف ما العادة المحل هذا، النمرة ديال النمرة اللي عندها علاقة بالتجارة في هادشي ديال ال pièces ها هي 0710 91 92 0710 91 92 45، 0710 91 92 45. ديال النمرة ديال ديال النمرة ديال professionnel على حساب الخدمة. اللي خصها شي pièce ولا شي استشاره مرحبا بكم تشاهدوا. ونتمناو الفيديو يكون يعجبكم، ما تنساوش partage، شاركوا مع الاصدقاء ديالكم.